السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم قناة مطبخ ام ياسمين واشرف. اليوم جبت لكم واحد مقيله بالكبده ديال الدجاج، صراحة كتجي زوينة وكتجي بنينه. غير تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير. ما تنسونيش ب les likes و commentaire زوين. ندوزو للمقادير والتحضير في نفس الوقت. خديت هنا مقيله، درت فيها واحد البصله مشلضه، بصله كبيرة نيت، غندير فيها شوية ديال الزيت البلدية وغندير شوية الملح وغنديرها فوق البوطه تشحر، وغنقص عليها نخلي النار مهيله باش تتهبط ديك البصله كاملة. ومن بعد غادي نزيد واحد فص ديال الثومه. صراحة هاد المقيله كتجي زوينة وكتجي بنينه، غير جربوها. كنت درتها وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. خديت هنا الكبده، سلقتها بشوية ديال الماء مع واحد الفص ديال الثومه، وغادي نقطعها مربعات. الا بغيتو ما تسلقوهاش، غير تحطوها غير هكاك صافي. انا غادي نقطعها مربعات وغادي نخليها على جنب حتى تهبط ليا ديك البصله، وندير اللقامه عاد القوام او العطريه، عاد نضيف الكبده. من بعد ما تشحرات ديك البصله كما كتشوفوا حتى نزلات مزيان قد داك الماء ديالها، غادي نضيف دابا التوابل. غادي نضيف التحميره، غنضيف الملح راني درتها من قبل، وغادي نضيف شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم، سكينجبير، شوية ديال الكمون، شوية ديال القزبر يابس صافي. وغادي نخلط هادشي مزيان، ومن بعد غادي نضيف شوية ديال القزبر ومعدنوس. وغادي نبقى نحرك في هادشي مزيان. من بعد عاد نضيف الكبده، غادي نضيفها حتى هي، وغادي نشحرها حتى هي مزيان مع هاد البصله باش تدخل العطريه مع بعضياتهم صافي. ولا بغيتو تزيدوا الملحة زيدوا الملحة، انا درت غير شوية كثرتش صافي. انا غادي نحرك هادشي مزيان وغادي نخليها طيب، غادي نغطيها ونخليها طيب على خاطرها. من بعد غادي نضيف ليها الزيتون مقطع، وغادي نضيف البيض، واحد البيضة طربتها مزيان. انا اصلا ما كنبغيش فيها البيض بزاف، تكافيت غير بيضة وحده هي اللي عملت صافي. وغادي نغطيها ونخليها حتى طيب مزيان، وعاد غادي نوريكم ان شاء الله في الشكل النهائي كيفاش كتجي. الصراحة كتجي زوينة وكتجي مقيله رائعة وبنينه في نفس الوقت. كما كتشوفوا معايا راني ما ضفت لها ما لا والو، ما درت حتى شي ما، غير بداك الزيت ديال اللي عملت في الاول وديك البصله اللي هبطات صافي، ما ضفت لها ما لا والو. بغيتو ديروا مطيشه حكوها، بغيتو تقطعوا مربعات، المهم لكم الاختيار. انا اكتفيت غير بالبصله والكبده وهاد البيضة. هذا هو الشكل النهائي ديال المقيله ديال الكبده بالدجاج. صراحة كتجي زوينة، كتجي بنينه، غير تبعوا المقادير والطريقة راه كتجي رائعة. كنتمنى تعجبكم. رافقتها بالخبيز ديال الدار كما كتشوفوا معايا، كيجي زوين حتى هو. دابا ان شاء الله نشارك معكم الطريقة ديالو. لا عجبكم هذا الفيديو بارطاجوا مع الاصدقاء والاحباب، ما تنساونيش ب les likes commentaire زوين بحالكم. نتلاقاو في فيديو جديد وبصحه والراحة.